لما رأيي خليني أضبط، بعدين سويت الأشعة هذه، أنا أسوي إذا صار صعب علي أقول لا هذا من شكله يعني، هذا من شكله يعني بازرع بازرع. عالم الإصحاب اشربي ماء، اشربي ماء وايد، اشربي ماء وايد. ايه احسن. ممكن. ان شاء الله. اكيد ولده، ولده اكيد ولده، لا بس ان شاء الله، ان شاء الله تبارك، ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. مع السلامة، مع السلامة، عليكم السلام. اي هذا قولها، قولها. كنا عندنا هذيك المرة. لا لا لا، حلقة، انت عارف حلقة الوصل بين الجميع، خصوصا اهم شيء بينك انت مثلا وبين بارك، اللي هو طبعا الاساس، اساس العملية هو لاني انا اكلمه اقول له انت لازم تخلصه، هذا مش منع هو يمسكه لازم يخلصه من اللي فوق. okay. يعني نحن نقول certified لما يوصل ال contact على خير. لما نحن الحين كيف نحن الطريقة او شلون نحن حسب العادة قبل يدري الدكتور بس إنه خصم ناقص توقعت كنت اكلمك صح ولا صح؟ بس كانت مبالغ بسيطة يعني مش الارقام هاي اللي نحن الحين نتكلم عليها. الحين ما في مشكلة، انا يعني حديك بسيطة يعني اعمل لك اياها، كانت الارقام نتكلم عليها نبي ندفعها مبالغ يعني okay. يعني وصلنا اخر شيء 40 و30 ما وصلنا شيء يعني لان وقف في واقف. اي بس قصدي نحن مو كل شيء، لا نحن ماشي نعم. الطريقة كل شيء ماشي. اذا كيف اول شيء ما في شيء، ما في شيء عملناه خلص اليوم. 6 شهور سنة؟ المناقصة صار 6 شهور ولا سنة. لا بس نحن المرة اللي فاتت حتى لما قعدنا وياهم إيه؟ على نفس المناقصة بيت الأطراف إيه؟ على هو إيه هو قال انتم بتحضروا لي فلوسي قبل لما نقول لكم ذهب الشغل بعطيه certified check لما بيجي بتوقع المناقصة وقعها بيسلمه هو. هو نحن على التوقيع لما نحن بنوقع هو ما حينطر للتنفيذ وغيره والفلوس، ما له هو شغل بالموضوع اللي بعده. لتوقيع العقد هو له شغل، خلص نحن لما نوقع هو مش 100% ضمان، برضه نحن صارت معنا، نحن وقعنا مرة عقد مع الداخلية وخلص كل شيء، خلص انتهى، وبعدين رجع وقف بالنص. ليش وقف؟ شلون تضمنها؟ نحن رجعناها مرة ثانية بس أخذت سنة. ما هو الحين هي النقطة، ما هي يعني يضمنون يعني نحن إذا بدينا نسلم إيه ما كان في، هو مرة فاتت هو قال هم هاي كلامهم. حسب المبلغ، هو مشكلة المبلغ هذا الوضع حساس عنده. okay عشان يعني نكون واضحة كيف نحن شغلنا، يمكن ما ادري اذا كنت معنا بالصورة قبل ما كنت بالصورة. ما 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 لا بس نحن يقول لك والله okay هذا الحين المبنى حيطلع تكلفته علينا ال average 3 ملايين فرض، انت حتعطي ال selling rate حسب كيف حتتوزع الحصص، يعني انتم حتشوفوا الشغل هذا. حط 5 ملايين و6، انتم كم حاطين؟ لازم تعطونا estimation. نحن خلص، ما هو اذا قعدنا هلا نحن ال equipment صرنا عارفين تبع المستشفى كلها. طيب. بس باقي المهندس اذا حطلنا ال estimate، لا نحن كل شيء حنعطيك اياهم، كل شيء بال estimate، كل شيء يعني مو بس هيك، نحن حنجيب لك سي تشوف كل شيء كيف حيطلع معك المستشفى، كيف up to that level of work. نحن بنشتغل شيء مع partner برا الكويت، ليش بنعمل هذا؟ بيساعدنا بالتكلفة، يعني لما نحن بيكون مشروع.